وبالنظر لمشاهد الهدم البائسة والتي جابت عديد وسائل الإعلام الدولية ومختلف منصات التواصل الاجتماعي للقصر المتواجد ببوسكورة بالدار البيضاء المغربية، والذي كلف زهاء 16 مليار سنتيم، أي ما يعادل 16 مليون دولار، وهي التحفة المعمارية والتي امتد العمل على إخراجها بحلتها الضخمة الفخمة والراقية أزيد من 6 سنوات من العمل الدؤوب والمتواصل، وذلك بعد الحصول على كل الرخص المطلوبة. ولكن لا، لأننا عارفين نخدموا الناس، عارفين نخدموا الشباب، هذا هو الحلم ديالنا. دونك كان بروجي اللي خليتيه تتنقش وتسالى وعاد تقول لي ريب، واش من وجه حق؟ انت شوف تعسف. شحال تقريبا خدام معك واحد لحد الساعه؟ وحنا لو جروب ديالنا راه كاينه 240 وذلك بإشراف بعض المهندسين والفنيين وكذا مواد بناء عالية الجودة من إيطاليا وإسبانيا، بالإضافة إلى ما حفل به هذا القصر الحلية والتحفة المعمارية الراقية من أمهات الجواهر وتحف صفوة مهارة الصناع التقليديين المغاربة والمشهود لهم دوليا. كل فاص فيها تقريبا شي 10 كل فاص. وكذا آخر صيحات المكيفات وغيرها من الأجهزة الباهظة الثمن والتي جرى استخدامها من الخارج. تقريبا ديال الكليمه 250 مليون ديال الكليمه. 250 مليون ديال الكليمه هي مشات هباء منثورا. هاد الكليمه دي مثلا شحال كدير الثمن ديالها هذه؟ 5 مليون. هذه باقي مازال باقا جديده هذه. باقا جديده بالميكا ديالها. الاخرى ضرب على الاخرى هي. لكن وعلى حين غرة وإبان وضع آخر اللمسات قبل عملية تدشين، وخلال الساعات الأولى للصباح وتحديدا 4 صباحا جرى إخراج العمال تحت الأمطار الغزيرة مباشرة إحاطة القصر المقرر هدمه بالحواجز. كيف قلت الإخوان، هذا ماشي هذا قرار اللي خدوه وكينفذوه وما عرفوش التبعيات ديالو. اليوم حنا تضرينا، اليوم ان الجرافات كتدقدق فينا، اليوم ان حنا غرباء على بلادنا، حنا دابا ورا لي باليساد. وشرع بهدم البناية الخلفية وهي الفندق الفاخر، وهو المتواجد بالمنطقة الخلفية، وهو ما جرى هدمه أولا، وإن جرى تسريب أنباء على الاكتفاء به وترك قصر الضيافة والمتموقع بواجهة هذا القصر، لكن للأسف جرى تسريع عملية الهدم وذلك باستخدام جرافة ثانية، وإلى حين تسوية القصر والفندق ملحقة بالأرض. وأصبحت هذه التحفة المعمارية أثرا بعد عين، وتحققت مساعي الجهات التي هدفت إلى تبخير مجهودات هذا الشاب المغربي الذي آمن بالاستثمار بوطنه. اليوم ان حنا غرباء على بلادنا، حنا دابا ورا لي باليساد، واليوم تحققت المقولة انني غنرد غبره وراه كيرد فيها غبره، باش نمشي انا ونجحد معاه ولا نقول ليه او لا نوصل، راه ما نوصلش عنده وما غنطلبوش. حنا الحمد لله رجال، باش نحب نحني الراس راه ما نحنيش. لكن ما أثار حفيظة مختلف شرائح الشعب المغربي وكل من تابع هذا الهدم والذي جرى تداوله خارجيا بشكل لافت لغرابته، وهو لماذا لم يتم تغريمه بعدد من الملايير لحساب خزينة الدولة إن كانت هناك مخالفات، وما حالة الاحتقان الاجتماعي لغياب المرافق الأساسية ببعيدة أو حتى مصادرته وتحويله لمرفق عام وقيمة مضافة للمغرب، وذلك بالنظر لضخامته، سلامته التقنية الموثوقة، وفخامته، عودة تسويته بالأرض، والسعي لإعطاء إشارات سلبية ومعاكسة لتوجهات عاهل البلاد وتوجهاته بكل خطاباته والأوراش التي يخرجها لحيز التنفيذ، تنفيسا لحالة الاحتقان التي تمسك بخناق عامة الشعب المغربي، وما الإحصائيات والتصنيفات التي تحتلها المرافق الأساسية المغربية والتي تدعو للحسرة ومزيد من اليقظة. أيضا ما هي الإشارات التي سعت هذه الجهات التي هندست ونفذت هذا الهدم والتقويض للمستثمرين الأجانب وكذا فئات من المهاجرين المغاربة والذين يسعون إلى النهوض بالصلح الاقتصادي لوطنهم المغرب، وما أرقام تحويلاتهم بالعملة الصعبة
النخبة سواء الأرقام الرسمية أو غيرها، والتي يساهمون عبرها إلى دعم مالية البلاد ومعالجة النسيج الاجتماعي المغربي عبر التكافل الأسري، بظل ارتفاع وتسيب مهول للأسعار وانفلات لوبيات المضاربة المفتقدة لأي وازع أخلاقي أو ضمير بأدنى حس وطني. لكن اللافت ورغم كل ما تقدم هو حالة الهدوء والاتزان والرضا بقضاء الله لحظة تلقي الجور والمظلمة والصبر والاحتساب لهذا الشاب المستثمر، والتي كانت صادمة هي الأخرى. ديال البرود اللي عندك هو ماشي البرود، هو القضاء بالقدر. هاد الصباح كيديروا لي باليسات وعيطوا لي الدراري وقالوا لي راه غادي يديروا، راه غادي يجيبوا هذا، وما درتش، فقت وتصليت على بشويه عليا وجيت وكنشوف هادشي هذا. نقولوا هادشي كله ما كاين مشكل. الخدامه ديالنا اللي ناعسين جايين فيقتوهم في 5 الصباح وسط الشتاء، علاش؟ الخدامه مساكن ناعسين، هزيتهم هما وحويجاتهم وخرجتهم في الشتاء مع 5 ونص الصباح.